في ممثلين من اول ظهور ليهم بيبان ان عندهم الموهبه، بتحس من اول طله كده ان عندهم حاجه مختلفه، حتى لو بداوا بمشهد واحد، حتى لو كومبارس. ويا سلام بقى لو صدفه ان الممثل ده يبقى عنده قبول مع الموهبه دي، حاجه تعمل معجزات، تحفر الدور الصغير في عقول المشاهدين وتحول ادوار صغيره لمساحات اكبر وتصنع نجم بسرعه البرق. السينما مليانه حكايات من دي كتير، بس ده مش موضوعنا، ممكن نتكلم في حلقه تانية عن الحكايات دي. انا هنا عايز اتكلم عن ممثلين تانيين اللي من اول لقطه ليهم الجمهور بيقطع عليهم انهم مزقوقين، داخلين واسطه بقى، محسوبيه، تصفيه حسابات، ايا كان، بس المهم ان النوع ده بيتحط عليه ليبل كده انه على قده. فين وفين بقى لما حد من دول يقدر يغير الانطباع عنه ويغير من جلده ويطور من نفسه، ومع الوقت يبقى ممثل كويس وبشويه اجتهاد ومذاكره وورش تمثيل لممثل دور تالت لدور تاني، يعمل له فيلم ولا 2 مقاولات، انما يبقى ممثل بحقه حقيقي ويلعب ادوار معقده ومركبه ومختلفه عن بعض والجمهور يشيد بيه، دي حاجه ما بتحصلش كتير، ويمكن تكون حاجه نادره كمان. ريهام عبد الغفور بقى هي الوحيده في جيلها اللي اتطورت بشكل مرعب خلال مشوارها الفني، حرفيا اتحولت من ممثله عاديه جدا، وما يعيبهاش لو قلت انها كانت اقل من العادي احيانا، لممثله تصنف من اجمد 3 ممثلات في مصر، تنوع رهيب في ادوارها وبتتلون زي الحربايه. انا اقصد الجانب الكويس اللي في الحربايه على فكره. بس ازاي بقى، ازاي وهي الطفله الخجوله المنطويه اللي بتتكسف وبتقضي ساعات في اللعب لوحدها، حتى لما بقت في سن اكبر شويه، سن الثانويه والجامعه كمان، كملت بنفس الشخصيه الخجوله اللي بتتجنب حتى انها تظهر في اي صوره. حتى لما حد يجي بيتصور مع ابويا بخبي وشي عشان مش عايزه اطلع في الصوره للدرجه دي.